ما شاء الله ما شاء الله. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. साउंड डालने का थोड़ा जवाब दो। وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما شاء الله ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله ما شاء الله لا إله إلا الله. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. بارك الله بارك الله بارك الله في صوتك. والله جميل، والله جميل يا شيخ. أكرمك الله. بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما شاء الله. لا إله إلا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور لا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا ما شاء الله إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها
لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. ما شاء الله. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. الله أكبر ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى. الله. والليل إذا سجى. ما شاء الله. ما شاء الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ما شاء الله. ما شاء الله. ووجدك ضالا فهدى. ما شاء الله. بارك الله. ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maşallah, maşallah. Maşallah, maşallah. Tissue diyor. Tissue बढ़ाओ और पानी। माशाल्लाह। والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Maşallah. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله جيد شيخ جيد جيد. أما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله ما شاء الله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم
فيه هدى للمتقين